رجعنا لكم كيف العادة في برنامجكم، برنامج اللعبة عندك في قناة التاسعة. أنا وزميلي وجدي. وجدي عسلامة. عندنا ضيوف اليوم مش كالعادة. عسلامة. عسلامة، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة. أنا مدام عفيفة ومدام ألفة. عزوز هذوما عاد اسمع بالك الزلقه بفلقه، الزلقه بفلقه جماعة اعلاميات ما شاء الله. ما حلي الاحساس واحنا des invités عفيفة باش نجريو زاد، باش نجريو معناها باش اللي يسبق العصر. Exactement. مرحبا بكم الساعة. يعيشك، يعطيكم الصحة، ميرسي على l'invitation، يعطيكم الصحة. ميرسي، انا كل عام معكم حتى عفيفة كيف كيف. هي عفيفة توا ولات كل عام نجريو استانسنا voilà شوية والاولاد. هيا كل العائلة، كل العائلة وفقه. ان شاء الله اليوم، ان شاء الله اليوم نعديو زاد جولة حلوة برشا ويستمتعوا السادة المشاهدين، ورمضانكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. كيف انا بدي نحب نقول لكم يعطيكم الصحة. هي c'est vrai الفكرة انه برنامج تلفزي معناها فيها rythme و en même temps فيه زاد هدف. احنا commercial و social. Social، هدف خيري، وهذايا vraiment نحن يلزمنا نشجعوكم ونقفوا معاكم. ان شاء الله ربي يوفقكم وان شاء الله لا يقطع لكم عاد. ان شاء الله. عايشك، يعطيك الصحة. اولا انتم الساعة شنو جديدكم؟ مش فما تو احنا قريب يوفى رمضان، قريب يوفى ومازالت ال saison موجودة. انا كالعادة اهلا تونس l'émission مخاصه ممكنة بالخارج، سهرية رمضان، أجواء رمضان، شوية تكريمات، شوية تناوش، شوية. عفوفة عندها برشا جديد par contre السنة. اي voilà. أنا الحمد لله عندي على سلامتك اللي هو برنامج يتعدى كل سبت وحد على قناة كارتاج بلوس، عشوية هكا قاعدة عائلية في الطريقة نتاعي اللي style ك انت، style ي انا، هكا الوقت نتاعو bien étudié، نتاع رياض، نتاع هدوء، ونتاع هكا des messages. انا بيدي راني نقول ان شاء الله مش باش نسعى على الاصلاح، اما انا نخدم بهدف ورسالة، اني ديما نعدي des messages نتاع كأم نتاع كاعلاميه، معناها في اللي نشوفوا فيه اليوم مش معناها كله خايب، اما نحاولوا نكونوا مغايرين. لا فما في برشا خايب يعني émission voilà، فما حاجات يا وجدي ما عادش نشوفوهم، وفما حاجات مزيانه كيما l'émission نتاعكم نثمنوها، وفما حاجات يلزم العين نتاعنا واللاوعي نتاعنا والادراك نتاعنا يرجع لنا لك تونس المزيانه، لك تونس اللي فيها الخير، تونس اللي فيها الميم اللي تلم، تونس بكل اختلافاتها. Voilà exactement. جديد في l'émission الحلو اللي دخلتوا الصغار. Oui والله فكرة محلاها، فكرة مزيانه والله، اكتشاف من الصغيرات. مرحبا حاجة، اهلا وسهلا، ربي يبارك فيك، يعيشك، ربي يبارك فيك. كيفك يا مدام، لاباس عليك؟ مرحبا، يعيشك، خليها يعيشك. اي والله ما نقصها، نحليها كل عام احنا في بالك قاعدين نصوروا. يعيشك، يعيشك يا ليلى، مرحبا بك. عايشك، عايشك يا ليلى، عايشك يا حاجة، عايشك. احنا على فكرة هي جات هكاك بطبيعتها، نلقاو الصغار يحبوا يلعبوا، يحبوا يشاركوا. اي اخي هو جري ولعب، ولينا زاد حتى في يعني في ال liste بدلنا لهم، ولينا برشا شكالت، ولينا برشا ياغورتيات هكا، ولا jus ولا فازيت نتاع، يعني كانت تلاحظ تلقى ال liste نتاع الصغار مش كيما ال liste نتاع الكبار. وانا وياك التن والسردينه والبطاطا والجبان، والله مازلنا صغار. تشوفنا تو في الجنة. نشوف. نحبوا شوية شكالت. مريم قالت لي ماما اجري بالكدا معناها باش تربح. فايده في البركة ان شاء الله، بركة مش حركة ان شاء الله يا ربي. احنا حاضرين، حاضرين في forme. اي ان شاء الله. يلا سيدي، ما نساوش وجدي باش نشكروا les sponsors نتاعنا. اي ديليس le leader des produits laitiers، جولدينا، فانواز، معجون الحلواني، les produits de nettoyage ليلا. عندنا تن المنار، سديرة المنار، عندنا ميدانيا منبع الحياة، ميدانيا منبع الحياة. ما ننساوش مؤسسات الهادي بن عياد، هي الاولى في البلاد كالعادة، موجودة معنا ب les bons d'achat نتاعها على طول رمضان. وزاد العباد اللي عندهم يحبوا باش que ce soit العرس والا يبدلوا شوية سلعه ولا matériel نتاع نتاع الكوجينه هذيك نتاع الروبو، يبدلوا كل شيء، ينجموا يمشيو. Oui هي الاولى في البلاد ما شاء الله. اسمع بن عياد قديم اللي احنا صغار، هو الاول في البلاد، هي الاولى في البلاد. او رجعنا تو مع اولادنا، او رجعنا مع اولادنا. C'est bien، يعطيهم الصحة ان شاء الله، ربي يوفقهم ويوفقكم. يعيشك. يلا حاضرين؟ حاضرين. نمشيو. 3 2. 1 0. باكو viennoise ملاوي préparation viennoise pancake préparation كيف ناخذوا زوز طن المنار. ايوه هذوما ال healthy sport ودنيا فازات. ناخذوا filet de thon هذوما قداش؟ زوز كعبات. وناخذوا فريكاسي d'accord. وناخذوا كريب باهي boulettes de sardine. المنار حاضرين باش هذوما يلزمني نذوقهم. بنين برشا، ريحه جديدة والله بنين برشا بالحق ما نعرفهمش هذوما. وهذه بالهريسه، ثلاثة بالهريسه. اي نجري مع هاي البوزه هاي viennoise، زوز خميره viennoise هايكا viennoise خميره، وزوز سكر محور، زوز سكر محور، كاكاو viennoise، هي maïs maïs. اي عندنا champignons. وين هاي شامبينيون؟ هاي champignons j'aime. اي rapport qualité prix حاجة محترمه. هي magasin général من اصل الدنيا احنا تربينا عليها. هذايا طماطم j'aime. طماطم j'aime. اي باش نبهرك اليوم. اسمعني باش نربحوا الوقت، تعبي لي انت الخضرة وانا نعبي les produits laitiers. ما دنيا كالعادة منبع الحياة، ما دنيا منبع الحياة. ناخذوا ستيكا ماء دنيا، بطاطا، طماطم، فلفل. خلينا احنا نربحوا الوقت ونعبيو les produits laitiers هوني. ناخذوا Délice multivitaminé. vitamine اي هذاك مستنسين بيه. قد احنا؟ 4 yaourt normal Délice. Punch جازوز كيف ناخذوا ليمون. ليمون تحب pomme؟ اي نوع معناها؟ اي ما يصير شيء. وهذا هو هواوي، تذكروا الهواوي؟ اي يا حسرة يا حسرة في الحمام كنا. 4 بلانجي وعندنا 4 ياغورت ممزوج. 4 ياغورت ممزوج كيف j'aime. OK. لا تشيخ اليوم اكتشاف بالحق، j'aime اكتشاف. 4 ياغورت بالغله نحطوهم في ال chariot، الدنيا تقلبت هوني. عظم كل يوم. Magasin Général. Magasin Général. هذه تعرفهم انت تشوفهم ما تعرفوش. والله الا انتبهتوا. حليب Délice sans lactose. هذا produit جديد نتاع Délice اللي عنده سوء هضم ولا يعني كاكاو لهنا كعبه نشوف ازوز. 4 البان Délice، 3 4 البان Délice، جبن râpé Délice من هو ال gruyère هذا. حليب concentré Vanoise. ايوا قداش من كعبه؟ 4. 4 كعبات. 2 جبن Tartifrette. وجبن carré Délice ما ننساوهوش. شنو اخر عندنا؟ ناخذوا درع جديد Vanoise. هذا لازم نجربوه. جولدينا عندنا 400 غرام. هايك الجولدينا. لا توا عندك ال préparation اغسل يا سيدي. الملاوي. هذه هي المراة. مرام ومنيار والله ما نجم. المراة اللي تخدم voilà الملاوي باهي باهي. الفريكاسي. هاي والله يسهلوا علينا برشا حكايات بالحق. مازلت بانكيك. ورد بالك تقول له بري ما نجمش. لقالي الحلول الكل ولد. يلا بطبوط. بطبوط اي. بمبلوني. لا لا. ها؟ لا بمبلوني بالحق هذايا. اش قولك؟ والله حاجة باهيه. اي. 4 yaourt Délice. OK. كالعادة. هذا Délice naturel normal احنا نقولوا له. ايوه. البلندي مخميخ. OK. بنين برشا. اي بنين ويقنع صحيح. لويكوس اويكوس. انت جربتي دي اويكوس tarte؟ لا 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 جرب. عبارتك في ال tarte. goût اخر جربتيه. fruits كيف 4 fruits Délice. OK. وعندنا 4 ممزوج. ايوه. voilà. يعطيك الصحة وشهية طيبة مسيو. ناخذوا اللبن. ايوه Délice، البن Délice يشكروا فيه السنة برشا. خاصة بالماء ورد. انا ما لقيتوش apparemment فيه. ايوه. نسينس موجود. شنو عندك Tartifrette؟ Tartifrette وين Tartifrette؟ Voilà. ستيكة حليب. عندنا ستيكة حليب sans lactose. هي البرشا هذا. اي وعندنا ستيكا بلاتو عظام. بلاتو عظام كل يوم. كل يوم voilà. هي tartiflette. OK. ديليس كيف كيف، وعندنا ال carré ديليس كيف كيف. OK. اي عندنا ال fromage râpé ديليس موجود. حليب مركز 4 مركز. كوك viennoise جولدينا 400 غرام. voilà جولدينا 400 غرام. OK. هكا توا نمشيو للفريق. يلا قهوة ماكسويل هاوس. هذه هذيا زوز. فما هذه اي اللي يجي message. هكا معجون الحلواني عندنا زوز، هاهما زوز. خذوا مختلفين، خذ deux goûts. عنده مش ماشي بنين برشا. ايوا قهوة ماكسويل هاوس. Pâte à tartiner Vanoise duo. Voilà. وعندنا شمية كل يوم. Normalement عندنا زوز. أربعة. شوكوبين crispy. أنت تعمل les courses وحدك ألفا؟ Bien sûr. اكيد مش هكا بالجري. لا مستحيل، انا لازم نقعد سوايع ولا نحوس في عقلي. زوز حكوكة طماطم جاي. قداش؟ زوز. ناخذوا les lave-vaisselle citron. OK. واحد. وعندنا essuie-tout. سامحني monsieur. ليلا. Essuie-tout ليلا extra. OK.